بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنتكلم إن شاء الله في موضوع البيمز والعناصر اللي هنتطرق إليها. إيه هي الستيل بيمز ديفينيشن، وأنواع انهيارات البيم ستراكشرال بيمز اللي هي في حالة المنشآت الحديدية، والاكسبريشنز الاختصارات اللي الأمريكان مولعين باستعمالها زي ال LFB اللي هو اختصار للوكال فلانج باكلينج، والدبليو ال بي اللي هو ويب لوكال باكلينج، واللاترال تورشنال باكلينج بيسموه ال تي بي. اخر حاجه بمشيئه الله اللي هو الكلاسيفيكيشن اوف شيبس، ايه هو الكومباكت وايه هو النون كومباكت وايه هو السلندر. بيقول لك ان البيمز هي عناصر اسينشال ضروريه لاي منشأ، لان هي بتشيل الاحمال اللي هي عموديه ترانسفيرس على الاكسس بتاعتها. Various types of beam are encountered in steel construction industry زي الجردر والجويست والبرلين والسترينجرز والجرت واللينتل. طيب قدامنا شكل زي ما حضراتكم شايفين، ادي ده تقدر تعتبره جردر اللي هو كاميرا رئيسيه متشاله على احمال على كولومز، دي جيردرز. الكاميرات الفرعيه بيسموها جويست. يبقى الجردر اللي هو العنصر beams and girders may be part of main skeleton frame composite action between beams and slabs. السلابس على البيمز والبيمز بتحمل على الجردرز. شكل اخر برضو ادي فريم، دي البرلين اللي هي بتبقى small C channels بتمشي شايله الكورجيتد شيتس، وده جزء متدرج، والجزء الاوطى منه بيسموه الايف، وده الايف هايت. ده البرلين. الجرت اللي هي الكاميرا الافقيه اللي هي ماشيه هوريزونتال شايله الاحمال بتاعت البلوك في الايدج بتاعه. بالنسبه للموضوع بقى المهم بالنسبه لنا، ايه العناصر التي تسبب انهيار الكاميرات؟ في حاجه اسمها lateral torsional buckling LTB either elastically or inelastically. بيقول لك ان الانهيار بيحصل نتيجه ان المومنت بيوصل لما يسمى بالام بلاستيك، وبتتولد هنش اسمها بلاستيك هنش، هنشوفها ان شاء الله. يبقى السبب الاولاني اللي هو lateral torsional buckling، السبب الثاني فلانج لوكال باكلينج FLB elastically or inelastically، او السبب الثالث اللي هو الويب باكلينج WLB elastically او inelastically. هنبتدي الاول باللوكال فلانج باكلينج. ايه اللوكال فلانج باكلينج؟ زي ما حضراتكم شايفين، لو عندي مثلا قطاع اي بيم، اللي بيحصل ان السكشن بتاع الفلانج لو رسمناه كده، ده البي فلانج والتي فلانج. اعتبر ان الجزء دي انه الاي بيم ده عباره عن تقاطع مجموعه من البليتس، وكل بليت بيتم التاثير عليه بكمبريشن فورس. ايه حكايه الكمبريشن فورس؟ الكاميرا بتشيل بيندنج مومنت. لو تصورنا ان عندنا كاميرا تحت تاثير يونيفورم لود، فبيحصل بيندنج مومنت زي ما حضراتكم شايفين، بيسبب كومبريشن في الابر فلانج. اللور فلانج بيبقى فيه تنشن. الكومبريشن ده بيأثر في العنصر اللي فوق النيوترال اكس، وبيسبب له لاترال باكلينج زي الباكلينج بتاع العمدان. فاول ما بيأثر في الجزء بتاع الفلانج. الجزء بتاع الفلانج اعتبرها بليت متثبته على الويب، الجزء ده. فلما بيجي يحسب ايه الكرايتيريا بتاعه اللينث على الثيكنس، فبيعتبر انه اللينث بتاعنا هو بي فلانج على 2، وان الثيكنس هو التي فلانج. طب تعال نشوف الانيرشيا. مين الانيرشيا الاكتر
الاكس ولا الواي؟ لما يكون عندك الموازي في العمودي تكعيب على 12 ولا الموازي في اتجاه الواي اللي هو التي فلانج في اللينث بتاع الفلانج تكعيب على 12. طبعا القيمة الأقل اللي هو لو تصورنا ده محور اكس يبقى القيمة الأقل اللي هي حوالين محور اكس. ده لو انت زقيت من هنا وزقيت من هنا، تصور ان في حركة بتحصل في الاكس انه طلع فوق في اتجاه الواي، فكأن الجزء ده طلع فوق اب بقى عامل كده، كأنه عمل زي اللفة في الفلانج، بس اللي بيلف بس هو الجزء اللي هو بتاع البي اف، فكأنه اللي بيطلع كده كأنه بيطلع الجزء ده. يبقى عملية اللفة دي هو تأثير حاصل في الفلانج وبيسموه لوكال فلانج باكلينج. فبيقول لك rolled steel section usually have outstanding flange elements that have unsupported edge and are thin and cylinder. بيقول لك دايما الفلانجات عادة بتكون رفيعة وسيلندر، يعني النسبة بين الطول على السماكة نسبة بتبقى كبيرة. These sections are used for members such as columns, beams or beam columns. At least part of the section comes under compression. بيظهر معانا عنصر بنسميه لامدا اف. لامدا اف في الحالة بتاعتنا لان احنا زي ما اتفقنا الجزء ده عامل زي الكابولي، فالطول بتاعه بي اف على 2 والتخانة بتاعته تي فلانج، هنسميه لامدا فلانج. تعال بقى نتكلم نشوف موضوع الويب بيحصل معاه ايه. الويب اللي هو الويب لوكال باكلينج باختصار WLF هيبقى بين الاثنين، مازال شايل الفلانجة الفوقانية والفلانجة التحتانية وتحت تأثير كومبريشن فورس نتيجة البندنج مومنت بيجي له كده. فلما بيحصل له لاترال باكلينج فبياخد من اول فلانج لغايه الثاني فلانج، بس بيقوس بهذا الشكل. طب ايه اللي خلاه قوس في الاتجاه ده ما قوسش ليه في اتجاه تاني؟ تعالى برضو نشوف موضوع المومنت وانيرشيا. الموازي في العمودي تكعيب على 12 اللي هو ده، ولا الموازي اللي هو ارتفاع الويب في التخانه تكعيب على 12؟ طبعا الانيرشيا في اتجاه الواي هتكون اضعف. تخيل ان محور واي طلع بره في الجزء اللي لما حصل باكلينج، وبالتالي جاء جزء معانا هيبقى جزء اللي هو الكيرفت. طب ايه المعامل بتاعنا؟ هنسميه لامدا ويب بيساوي اتش ويب على التي ويب، باعتبار ان الاتش هو الجزء المحصور بين الاثنين فلانج، هيساوي بقى ايه؟ توتال ديبث ماينس 2 تي فلانج، ولو انه في بعض الكتب بياخد الجزء اللي هو الراوندد، بس احنا هناخده اتش تساوي دي ناقص تي اف. يبقى ده الجزء الثاني. الثالث بقى اللي هو الاكثر خطوره اللي هو lateral torsional buckling LTB. اللي بيحصل انه الكاميرا عليها كومبريشن، لو بصينا لها في البلان زي ما حضراتكم شايفين الجزء ده بيحصل له كومبريشن، فكله نتيجه عدم وجود بريسنج في اللينث، يعني ممسوك من الاول ومن الاخر البريسنج، لكن في الوسط ما فيش بريسنج، فالجزء ده كله بيطلع يقب، يطلع الى الخارج. لكن اللي بيقاوم الخروج اللي هو اللور كورد، لان اللور كورد عليه تنشن والابر كورد عليه كومبريشن، وبالتالي فالكومبريشن فورس زي ما حضراتكم شايفين طارده لبره، اما التنشن فورس في اللور بارت بتجذب الى الداخل. فاللي بيحصل في حاله الانهيار ان الجزء الفوقاني بتاع الفلانج بيتحرك الى الخارج، والجزء التحتاني بيقاوم الحركه الى الخارج لكن بيتحرك لاترال جزء بسيط. فكأن انت عملت القطاع ده جبته وعملت له تورشن، لفيته، والاي بيم بهذا الشكل عنده lateral displacement بالاضافه الى الروتيشن، فاطلقوا عليه lateral torsional buckling. نبتدي ان شاء الله المره الجايه في شرح مثال تطبيقي. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.